السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله باذن الله غادي نحاول ندير لكم شابيتر 3 اللي هي لي زابليكاسيون كوميرسيال دي زانتيري سامبل. ها هي الشابيتر 3 عطيتكم ديجا في لو بلان دو كور. ها هي شابيتر 3 اللي هي لي زابليكاسيون كوميرسيال دي زانتيري سامبل. هذه هي الشابيتر اللي غنحاول ندير لكم هذا النهار. فاش غادي نحاولوا او شنو هي العلاقات اللي غادي نحاولوا نعرفوها في هاد لي زابليكاسيون كوميرسيال. اول حاجه بعدا قبل ما نعرفوا شنو هي العلاقات اللي نعرفوها في هاد لي زابليكاسيون كوميرسيال دي زانتيريسان، هاد لي زابليكاسيون اللي غادي ندير اللي هو ليسكونت، يعني الحاجه الوحيده اللي غادي نحاول نشوفها في هاد الشابيتر وهو لو كا ديال ليسكونت. ليسكونت بطبيعه الحال نخدموه ب لي زانتيري كوميرسيال ماشي بسيفيل. علاش؟ حيت قالك لي زابليكاسيون راهم كوميرسيال. اذا من هنا تعرف بانني هنايا الا قال لك خدم بلانتيغي سيفيل كتخدم بالسيفيل، الا قال لك بلانتيغي كوميرسيال كتخدم بالكوميرسيال، مي الا ما قالكش في هاد لي زابليكاسيون كتخدم بالكوميرسيال، يعني بلانتيغي كوميرسيال. يعني توجور الا ما قالكش كتقسم على 360 جور. صافي هاد لي زابليكاسيون غادي ندير اللي هو ليسكونت غادي نديرو بالكوميرسيال، كنديرو بالكوميرسيال. صافي دونك هادي بعدا اول حاجه او اول ملاحظه خاصنا نعرفو. الا قالك خدم بلانتيغي سيفيل هادي بالنسبه الا كانوا بلي جور، اما بلي زاني وبلي موا لا ميم. مي الا كان بلي جور يعني هنا الا قالك خدم بلانتيغي سيفيل كتخدم بلانتيغي سيفيل، قالك بالكوميرسيال كتخدم بالكوميرسيال، مي الا ما قالك والو كتخدم بالكوميرسيال. صافي هاد لي زابليكاسيون اللي غادي ندير ديال لي زانتيريسان راهم كوميرسيو. داكوغ كوميرسيو، دونك كنخدم بلانتيغي كوميرسيال يعني نقسم على 360 جور. هادي اول حاجه. ثاني حاجه شنو غادي نشوف في هاد الشابيتر وهو العلاقه ديال ليسكونت. اذا ليسكونت فيه جوج ديال الانواع، كاين ليسكونت راسيونيل وكاين ليسكونت كوميرسيال. بالنسبه ليسكونت راسيونيل شنو هي العلاقه ديالو؟ اذا العلاقه ديال ليسكونت كوميرسيال او سي ليسكونت كوميرسيال est égal كنقبض لا فالور نومينال. اذا هنا غنعطيكم الفرق ما بين لا فالور نومينال و اكيز، راه بحال هي القيمه اللي كنعطيها لا بنك باسكو عطاتني قرض وكيكونوا فيها لي زانتيغي بطبيعه الحال. مي الفرق ما بيناتهم هو ان لا فالور نومينال كنعطيها دفعه واحده، يعني سلفتني لا بنك في واحد لا دوغي من بعد نعطيها ديريكتومون، نعطيها لها دفعه واحده. لا فالور اكيز بالاقساط، يعني تعطيني مثلا 2 مليون انا نعطيها مثلا الشهر الجاي ولا علاش متفقين نعطيها مثلا غير ربع من داك لو مونطون اللي عطاتني، يعني نعطيها غير شويه بشويه تنكمل داك القيمه ديال لي زانتيغي. هذا هو الفرق ما بين لا فالور نومينال و اكيز. هذه دو ا. اذا قلنا دو اذا لا فالور نومينال كنقبطو كنضربو في لو طو د ليسكونت، يعني كيتعطى اللي هو لو طو دانتيغي اللي هو لو طو بريكونتي، لو طو د ليسكونت لو طو دانتيغي كنضربو في لا ديوري دي دو جي. بيان سور هنا توجور هنا الا خدمنا بلي جور، يعني غالبا ليسكونت كتخدم بلي جور ماشي بلي موا ماشي لي زاني، يعني كتخدم بلي جور ليسكونت، يعني كنقسمو على توجور على 630 360 توجور، حيت لي زابليكاسيون اللي كنخدم عليهم راه كوميرسيال. هاد ليسكونت كتكون لابليكاسيون هادي ابليكاسيون كوميرسيال ماشي سيفيل، يعني كنقسم على 36000، يعني هنايا راه دخلت 100 ديال هاد لو طو حيت بالبورسون. دونك هادي العلاقه ديال ليسكونت كوميرسيال مزيان. دابا شنو هي العلاقه ديال لا فالور اكطويل في هاد ليسكونت كوميرسيال؟ اذا لا فالور اكطويل في ا اللي هو في 0 est égal à quoi؟ كنقبض لا فالور نومينال وكنقسمنا هاد ليسكونت كوميرسيال، يعني كوريسبون في 0 كنقبض لا فالور نومينال ناقص. اذا هذا قلنا لا فالور نومينال فوا لو طو ديسكونت فوا دي دو جي كنقسمو على 36000 حيت توجور كوميرسيال. هادشي اللي ما قالكش خدم بالسيفيل هذا راه كتخدم توجور بالكوميرسيال. اذا هنا العامل المشاركه في ان يعني كنعمل به، يعني في 0 غتكون كتساوي هي في ان فاكتور ا موان لو طو د ليسكونت فوا دي دو جي على 36000. وهنا يمكن نخرج لا فالور نومينال من هاد لا فالور اكطويل، يعني لا فالور نومينال كتولي لا فالور اكطويل سور 1 ناقص لو طو د ليسكونت فوا دي دو جي على 36000. هذه العلاقه الاولى، يعني لا فالور اكطويل هي هذه لا فالور نومينال فوا ا موان لو طو د ليسكونت فوا دي دو جي على 36000، ولا فالور نومينال هي لا فالور اكطويل سور بالعكس ا موان لو طو د ليسكونت فوا دي دو جي سور 36000. هذه بالنسبه ليسكونت كوميرسيال. كاين ليسكونت راسيونيل. ليسكونت راسيونيل او ار يعني ليسكونت راسيونيل العلاقه ديالو كنقبض، يعني الفرق ما بين ليسكونت راسيونيل
او الكوميرسيال، وانا الكوميرسيال كنخدم هنا بلا فالور نومينال، هنا في الراسيونيل كنخدم بلا فالور اكطويل، وهذا هو الفرق. يعني الا هنا خدمت بلا فالور اكطويل يعني في زيرو، فما كنضربوش في لو طو د ليسكونت اللي هو لو طو دانتيغي، بل كنضربو في لو طو خاصو يكون راسيونيل، كيتعطى دوني لو طو ار يعني لو طو راسيونيل، وكنضربو في لا ديوري دي دو جي بيان سور توجور هاد لابليكاسيون كوميرسيال، يعني كنقسم على 360 جور يعني 36000. مزيان، هذا ليسكونت كوميرسي راسيونيل يعني ولا فالور اكطويل ديالو ما كتغيرش، العلاقه ديالها هي لا فالور نومينال موا ليسكونت، مي هنا عندي ليسكونت راسيونيل حيت لو طو عندي راسيونيل حيت انا كنخدم لا فالور اكطويل ماشي لا فالور نومينال. اذا وكنعوض هنايا يعني لا فالور اكطويل هي لا فالور نومينال موا ليسكونت راسيونيل هي لا فالور اكطويل فوا لو طو راسيونيل فوا دي دو جي على 36000. اذا هنايا بطبيعه الحال هنا اللي غيكون العامل المشترك، يعني هذه في زيرو كانت هنا بالموا تولي هنا بلس، يعني نرجعنا بلس، يعني غتولي كوريسبون غتولي هي في زيرو بلس، يعني هذه رجعناها هنايا كاين معادله بلس في زيرو فوا لو طو راسيونيل فوا دي دو جي على 36000 اللي هي كوا اللي هي في ال هي لا فالور نومينال. اذا هذه زائد هذه هي لا فالور نومينال. مزيان، اذا شنو هي لا فالور نومينال؟ قلنا هي في زيرو بلس في زيرو فوا لو طو راسيونيل فوا دي دو جي على 36000. اذا العامل المشترك هنا هو في زيرو، يعني باش نلقى لا فالور نومينال هو في زيرو فاكتور 1 بلس لو طو راسيونيل فوا دي دو جي على 36000. اذا لاحظوا هنا ملي كنخدموا يعني بلا فالور نومينال في ليسكونت كوميرسيال، يعني كتكون لا فالور اكطويل هي لا فالور اكيز فوا 1 موا لو طو فوا دي دو جي 1 موا. هنا لاحظوا كتكون 1 بلس، يعني بالعكس كتكون بلس ني با موا، ça veut dire هذه راسيونيل كنخدم لا فالور اكطويل، دونك كيكون لانفيرس، يعني لا فالور نومينال كانت هي هذه، لا فالور اكطويل شنو هي؟ يعني كندير العكس، يعني لا فالور نومينال هي كنقسمها على 1 بلس ني با موا لو طو راسيونيل فوا دي دو جي على 36000. دونك وهذه هي لا فالور اكطويل. دونك هنا خاصكم اوبليجي يعني في هاد لي زابليكاسيون يعني ديال ليسكونت كوميرسيال وراسيونيل تعرفوا باش كتخدموا واش بالراسيونيل ولا بالكوميرسيال. يعني كيقولها لك ديجا في لي دوني ديكزارسيس، الا قال لك عطاك واحد لوطو راسيونيل اذا كتخدم بهاد العلاقات، يعني ليسكونت راسيونيل كتكون هي هادي ولا فالور اكطويل كتكون هي هادي. من هنا كتنطلق باش كتلقاهم بجوج، كتلقى لا فالور اكيز وكتلقى لا فالور اكطويل، يعني لا فالور نومينال ولا فالور اكطويل. الا قال لك الكوميرسيال يعني ها باش كتخدم بلوطو ديسكونت، يعني لوطو دانتيغي اللي هو كوميرسيال، يعني هذه هي العلاقه د ليسكونت، يعني وهذه هي العلاقه د لا فالور اكطويل باش كتلقى ها لا فالور اكطويل شحال وكتلقى لا فالور نومينال ها شحال. داكوغ، دونك هذه هي ليسكونت راسيونيل اي ليسكونت كوميرسيال. هذه اول حاجه. اذا بالنسبه لليسكونت قلنا العلاقه ديالها هي لا سوم ديال ليسكونت اي، هذه علاقه ديال ليسكونت اونيك. ليسكونت اونيك تكون هي لا سوم ديال ليسكونت الا كانوا بزاف. فليسكونت اونيك قلنا العلاقه ديالها كوريسبون، يعني كدير مثلا هي لا فالور نومينال الا كنت نخدم بالكوميرسيال، الا كنت نخدم بالراسيونيل فكتكون لو طو راسيونيل، هنا كتكون لا فالور اكطويل، مينا توجور غالبا كتكون بليسكونت كوميرسيال. دونك كيكون لو طو د ليسكونت يعني لو طو دانتيغي، دونك كتخدم بالكوميرسيال. اذا ليسكونت اونيك كتكون هي لا فالور فوا لو طو د ليسكونت فوا دي دو جي على 36000 est égal à la somme des escomptes il y a E1 plus E2 plus EI، يعني بزاف دي زيسكونت اللي هي correspond la valeur nominale fois le taux de l'escompte fois D2G sur 36000 est égal l'escompte 1 ou la valeur nominale 1 fois le taux de l'escompte يعني ما كيتغيرش fois D2G1 sur 36000 plus la valeur nominale I le taux de l'escompte fois D2GI sur 36000. فمثلا عطيني 3 valeurs nominales، يعني لا فالور نومينال 1 فوا لو طو د ليسكونت اللي كيتعطى دوني ما كيتغيرش فوا دي دو جي 1، يعني كل وحده يعطيك لا فالور نومينال ديالها دي دو جي ديالها كتقسم على 36000 لي جور بيان سور، زائد لا فالور نومينال 2 ضربها في لو طو د ليسكونت فوا دي دو جي 2 سور 36000 بلس لا فالور نومينال 3 مثلا فوا لو طو د ليسكونت فوا دي دو جي 3 سور 36000. هنا هذه فاش كنحتاجوها في هاد ليسكونت اللي هي هاد ليسكونت اونيك اللي هي لا فالور نومينال فوا لو طو د ليسكونت دوني، هذه كتعطى دوني فوا دي دو جي سور. يقدر ما تعطيك كلشي دوني، يعني لا فالور نومينال اونيك بالدي دو جي ديالها، لا فالور نومينال 1 بالدي دو جي ديالها، ولا فالور نومينال 2 مثلا بالدي دو جي ديالها جوسكا، يعني ولو طو د ليسكونت يعطيه لك ما كاينش، يعني يقول لك خرجوا لي.
اذا كتخرجوا من هاد ليسكونت اونيك. يمكن لك تطبق العلاقه ديال ليسكونت ايتيغال لا سون ديال ليسكونت اي باش تخرج هاد لو طو ديال ليسكونت كالمعادله. هادشي دابا ان شاء الله نخدموه في لي زيكزارسيس وتفهموه مزيان. داكور، هذه هي فاش كتخدم هاد ليسكونت. كذلك كاين علاقه اخرى ديال لا فالور اكطويل، يمكن تكون لا فالور اكطويل هي لا سون دي فالور اكطويل اي، يعني لا فالور اكطويل هي لا فالور اكطويل 1 بلس لا فالور اكطويل اي. اذا هذه هي لا فالور نومينال 1 موان ليسكونت 1، او la valeur nominale unique عفوا moins l'escompte unique est égale هي la valeur nominale i 1 fois moins l'escompte 1 plus la valeur nominale i moins l'escompte i. يعني هذه l'escompte هي la valeur fois le taux de l'escompte fois d2g. إذا نقبط la valeur nominale ونعمل 1 moins le taux fois d2g sur 36000. هذا le taux de l'escompte. Il y a la valeur nominale 1, 1 moins le taux de l'escompte fois D2G1 sur 36000, plus la valeur nominale I, 1 moins le taux D2G, le taux de l'escompte sur 36000. C'est ça. إذا فهنايا هذه فوقاش كنحتاجوها مثلا إلا بغاك تخرج له مثلا لا فالور نومينال اونيك. كتعطى هي بزاف لي زيكزام غنخدموها ان شاء الله في الكوريكسيون ديال لي زيكزام. يعني يقدر مثلا يقول لك انا لا فالور نومينال اونيك ما عنديش، ولكن في المقابل يعطيك لو طو دو ديسكونت دوني، دي دو جي ديالها دوني، كيعطيك في لي دوني لا فالور نومينال اون دوني بالدي دو جي اون ديالها بلو طو دو ليسكونت، كيعطيك لا فالور نومينال 2 ولا 3 بلا دوري ديالها وبلو طو ديالها، وكيقول لك يلا عطيني لا فالور نومينال اونيك. فكتعوض كلشي بلي شيفر، وكتبقى هذه هي لي كونستانت هي اللي خاصها ترجع كوني، يعني كتكون انكوني غير معروفه كترجع معروفه، كدير لها كي المعادله وكتخرج ديك لا فالور اكيس. وكاينه القاعده ديال لا فالور لا دات ديكيفالونس، يعني حتى هذه مهمه كتعطى في لي زيكزارسيس وفي لي زيكزامان، ودايوغ داك العام تحطات في ليكزامان كتعطى حتى هي ديما لا دات ديكيفالونس، يعني دي دو جي. يعني الا بغيتي تخرج دي دو جي او اكس، اش كتعني ايكيفالونس؟ كتعني ليغاليتي اونتر لي دو، يعني ليغاليتي اونتر لي دو فالور اكطويل. فالعلاقه اللي كتخدم بها كتقبط لا فالور اكطويل واحد هي لا فالور اكطويل 2، يعني لا ديفيرون، يعني ليغاليتي اونتر لي دو فالور اكطويل اللي انطلاقا منهم كتخرج واحد اكس او واحد لا دوري او واحد لا دات ديكيفالونس. يعني الا بغيتي تخرج لا دات ديكيفالونس كتخرجها بهذه العلاقه، يعني كدير ليغاليتي اونتر لي دو فالور اكطويل، هي لا فالور اكطويل 1 est égal la valeur actuelle 2 كيكون ليغاليتي اونتر لي دو. بيان سور لا فالور اكطويل 2 هي لا فالور نومينال 1 facteur 1 moins le taux de l'escompte qui est donné fois D2G sur 36000 est égal à la valeur nominale 2 1 moins le taux de l'escompte fois D2G sur 36000. Bien sûr هذه D2G1 وهذه D2G2، يعني و بلا فليش ديال الطو كتلقاها، يعني بلا فليش ديال الطو كتلقاها هذه، يعني كتلقى هاد يعني بهذه العلاقه يمكن لك تلقى هاد D2G، يعني D2G1 كتكون هي D2G و D2G2 كتكون هي D2G بلس واحد لا ديوغي على حساب لا فليش ديال الطو، يعني وكتبقى يعني كلشي كيكون عندك دوني ما عدا هاد الدي دو جي وكتخرج لك المعادله حتى هي. هاد الشيء بطبيعه الحال غادي نشوفوه مع لي زيكزارسيس ان شاء الله. دابا كنعطيكم غير العلاقات تعرفوهم، وفي لي زيكزارسيس ان شاء الله اللي ما درتوش دابا في الكور في لي زيكزامبل ديال الكور غنديرو ان شاء الله في الكوريكسيون دي زيكزام. المهم غنخدم معكم جميع لي تروك اللي كيتحطوا في ليكزام. دونك هذه بالنسبه لا دات ديكيفالونس، يعني هذه هي العلاقه اللي كتخدموا بها ليغاليتي اونتر لي دو فالور اكطويل. كاين كذلك ليشيونس موين ولا لا دوري موين. اذا شنو هي ليشيونس؟ قلنا هي واحد لا دوري او واحد لا دوري او واحد لو ديلي، يعني واحد لا دات فاش كنخلص داكشي اللي كيتسال فيا كامل. فمثلا خديت انا واحد القرض واحد لونطرا واحد الديت من عند لا بنك، لا دات اللي غنخلص لا دات ديشيونس هي لا دات اللي غنخلص فيها داكشي اللي كيتسال فيا. دونك هذه هي لا دوري ديشيونس، يعني كنسميها غرانتين اللي هي دي ام ليشيونس مويا، ها هي ليشيونس مويا ولا لا دوري مويا اللي هي غرانتين. اذا العلاقه ديالها نقبط لا سوم ديال لا في ان اي كنضربها في دي دو جي اي وكنقسمها على في ان، لا سوم دو في ان اي. هذه هي العلاقه ديال ليشيونس مويا، يعني كنقبط لا سوم دو في ان اي فوا دي دو جي اي ونقسمها على لا سوم دو في ان اي، يعني كوريسبون غرانتين ايت ايغال هي في ان ا فوا دي دو جي ا، يعني لا فالور نومينال 1 غتكون عندها واحد لا دوري ديالها زائد في ان اي كنضربها في دي دو جي اي وكنقسم على المجموع ديال لا فالور نومينال هي فالور نومينال 1 بلس لا فالور نومينال اي، يعني المجموع ديال هاد لي فالور نومينال اللي كاينين في البسط اللي هي لا فالور نومينال اونيك، هي اللي قلت لك الا لقيتيها مثلا مع هاد العلاقه، الا لقيتيها مثلا بهاد العلاقه لا فالور نومينال اونيك
إذا هي هاد لا سوم ديال لي فالور نومينال إي. داكور دونك هادي العلاقة د ليشيونس مويان مزيان اللي هي VN1 دي دو جي 1 بلس VN إيفوا دي دو جي إي سور لا سوم VN إي هي VN1 بلس VN إي اللي هي لا فالور نومينال أونيك اللي هي لا فالور نومينال أونيك. هاد لي لا دات د ليشيونس مويان. بطبيعة الحال غنوقف حد هنا. هاد البارتي الأولى ديال لي زابليكاسيون كوميرسيال شنا كديروا تحسبوا ليسكونت كوميرسيال ليسكونت راسيونيل كذلك شنا كديروا تحسبوا يعني الا بغيتي تلقى مثلا لا فالور نومينال اونيك او تلقى لو طو دو ليسكونت انطلاقا من المعادله يعني كتلقى سوا بليسكونت ايتيغال لا سوم دي زيسكونت اي ولا لا فالور اكطويل ايتيغال لا سوم دي فالور اكطويل اي. كذلك لا دات ديكيفالونس يمكن لك تلقاها بليغاليتي اونتر لي دو فالور اكطويل هي في ا 1 ايتيغال لا فالور اكطويل 2 ومنها كتلقى داك لا دوري دي دو جي. يعني هادو غير علاقات. كذلك عطيتكم لا دوري مويا ولا ليشيونس مويا هذه هي العلاقه ديالها. اذا غندير لكم واحد ليكزامبل يعني باش تزيدوا تفهموا هادشي اللي كنعطيكم. اذا اكزامبل شنو هو؟ قال لك كاين لا فالور اسكونتي هذه حتى هي خديتها من ليكزاما كتعطى بزاف. كاين لا فالور اسكونتي يعني اون فوا يقول لك لا فالور اسكونتي يعني غنخدم بليسكونت. بعدا منين نقول لك كي لا فالور دائما نقول لك لا سوم لا فالور كنقول لك سوا كتحسب لا فالور اكيد سوا اكطويل. مي هنا بما ان نقول لك اسكونتي يعني هاد لا فالور اللي غتحسبها اللي هي سوا اكطويل سوا اكيز كتحسبها بليسكونت يعني بلي زابليكاسيون كوميرسيال. مزيان اسكونتي قال لك بار اون سوم دو كوا par une somme de 15 000 dirhams ياك disponible دون. ها هو قالك disponible يعني هاد لا سوم اللي عطاها دون راه هي لا فالور اكيز. اذا لا فالور اكيز او لا فالور نومينال هي اللي عطاها كدوني دون 100 جور. هو عطاك لا دوري دون 100 جور يعني دون بان عطاك هاد 15 000 لا فالور نومينال او لا فالور اكيز. قال لك سي لو طو ديسكونت راه راسيونيل. جا هنا قال لك سي لو طو ديسكونت راه راسيونيل انتيري سامبل يعني غنخدم بالانتيري سامبل انتيري سامبل اي دو 6% اي دو 6% بار ان يعني هاد لو طون انيوال. مزيان. اذا هذا اكزامبل. دابا نعطيكم انا هذا الاكزامبل من بعد في الكوريكسيون دي زيكزامان عادي ان شاء الله نوريكم كي تبقاو ديروا تحسبوا داك لا دات ديكيفالونس كيدير مثلا تخرج مثلا يعطيك واحد ليسكونت هو لا سوم دي ليسكونت ولا لا فالور نومينال هي لا سوم دي فالور نومينو يعني انطلاقا منهم تخرجوا لا فالور نومينال اونيك. هادشي كله ان شاء الله نديروه في الكوريكسيون دي زيكزامان غنخليه في ليكزام من الاحسن. اما دابا كنعطيكم دي زيكزامبل باش تفهموا لي كور صافي كيدير توظف دوك العلاقات في ليكزارسيس وصافي يعني اكزامبل بساطين وتعرفوا لي فورمول. دابا اكدوا لي على هاد الجوج من بعد في ليكزامان ان شاء الله راكم غادي نعطيكم جميع لي تريك وجميع لي زيكزارسيس غادي نزيد نطلع النيفو يعني نعطيكم دي زيكزارسيس اللي هما صعابين شي شويه اللي كيتحطوا في ليكزام. مي حتى هادو كيتحطوا في ليكزام مي هادو كيتعطوا سو فورم دي كيسيون ديريكت يعني كتعطى مثلا هذه غتعطات واحد العام كسؤال واحد وتعطات عليها جو بونس 2 ولا 3 بوان. مزيان. دونك لا ريبونس شنو هي؟ ديما خاصنا نخرج لي دوني. شنو بعدا بغيت؟ كاين لا فالور اسكونتي بعدا كاين لا فالور سوا اكي سوا اكطويل. بما انه هنا قال لك هاد لو مونطون اللي عطاك ديسپونيبل دون 100 جور يعني هو ديجا عطاك لا فالور نومينال. اذا لا فالور اللي بغيت نلقى انا هي لا فالور اكطويل. اذا دابا انا مسبقا عرفت بانني بغيت نلقى لا فالور اكطويل في 0 2 1 2 2 شنو هما لي دوني؟ عندي لا فالور نومينال. اذا عندي هي اكتبها لا فالور نومينال اللي هي 15000. هذه الاولى. قال لك ديسپونيبل دون 100 جور يعني لا دوري دي دو جي ولا ان جي هي 100 جور. كذلك سي لو طو ديسكونت راسيونيل. اذا هنا غنخدم بليسكونت راسيونيل يعني لو طو تعطى راسيونيل اللي هو شحال؟ اللي هو 6% يعني تعطى راسيونيل. اذا مزيان. دونك السؤال هو لا فالور اسكونتي اللي هو لا فالور اكطويل بليسكونت. إنا اسكونت راسيونيل سا فيدير لو طو راسيونيل. اذا لا ريبونس شنو هي؟ اذا كنجي كندير اون شنو هي ليسكونت راسيونيل؟ هي لا فالور اكطويل فوا لو طو راسيونيل فوا دي دو جي على 36000 حيت توجور كوميرسيال. هنا ما قالكش باش تخدم بان انتيري والسيفل ولا كوميرسيال. اذا هنا كنخدم كوميرسيال سا فيدير ليسكونت راه ابليكاسيون كوميرسيال. راه في الشابتر قلت كنخدم على لي زابليكاسيون اللي هما
كوميرسيال يعني توجور كنقسم على 36000 لي سكونت. اذا قلنا مزيان، اذا لي سكونت راسيونيل هو هذا افيك انا بغيت لا فالور اكطويل هي السؤال اللي هي لا فالور نومينال موا لي سكونت راسيونيل كوريسبون la valeur actuelle, la valeur nominale, moi, la valeur actuelle fois l'autorationnel fois D2G على 36000. إذا هذه نرجعنا بالبلوس يعني كنطبق غير العلاقات بلوس لا فالور اكطويل هذا غتعطى اكزام D2G على 36000 est égal la valeur nominale. داكور وكنعمل هنا بلا فالور اكطويل يعني لا فالور اكطويل فاكتور 1 بلوس l'autorationnel fois D2G على 36000 هو لا فالور نومينال. وأنا بغيت لا فالور اكطويل يعني لا فالور اكطويل هي لا فالور نومينال تنقسم على 1 بلوس لوطو راسيونيل فوا دي دو جي على 36000. هذه بحد ذاتها ديمونستراسيون يعني هذه هي اللي كنبغيكم لي بروف ديرو يعني تاكسبليكي منين جبتي لي فورمي ماشي تجي تعوض نيشان ولا تحط نيشان العلاقه هذه نو كتمشي من هنا بهذه الطريقه كتجاوب في اتونسيون كتجي كدير افيك لا فالور نومينال ايت ايغال لو تو راسيونيل تكتبها لو تو راسيونيل عاد تحطها اللي هي 6% كدير لا دوغي اللي هي دي دو جي ايت ايغال 100 عاد كدير ابليكاسيون نيميريك. اذا ابليكاسيون نيميريك كنعوض لا فالور نومينال هو 15000 اذا 15000 كنقسمها على 1 زائد لو طو اللي هو 6 كنضربو في 100 ونقسمو على 36000 حيت راه 100 داخله هنايا يعني كنقسمو على 36000. اذا كنحسب بالكالكول وكنشوف شحال يعطيني. اذا كندير داك الكاسر ها هي الكالكول كندير هذا الكاسر دونك ما بقاش دابا غنضيع الوقت انا في الكالكول دونك 15000 مي ماشي مشكل دابا في الكور با غراف مي في الكوريكسيون دي زيكزام ما بقاش ندير الحساب. حسبوا راسكم حساب ما كنظنش راه فيه شي مشكل على 1 زائد 6% على شنو 36000. اذا اتيغال هي 36 اتيغال كوا اتيغال هي 14000. اذا هي 14700 754 فاصله. اذا بغينا ناخذ 2 ابخي لا فيرغول اذا 8 عندي كبر من 5 اذا هنا تولي 1 يعني 0.9 الا خدينا كاع 3 ابخي لا فيرغول احسن 0.98 يعني 3 صار من 5 اذا نخليها 0.98 فاصله 0.98 ناخذ كاع 3 ابخي لا فيرغول. اذا هذه هي لو شيفر 14754.098. لاحظوا بان هاد لا فالور اكطويل صغر من لا فالور نومينال طبيعي حيت لا فالور نومينال راه فيها حتى لي زانتيغي دونك هذاك علاش هذه بطبيعه الحال تكون صغيره ديما عليها لا فالور اكطويل. دونك وانا لقيتها اذا ككومونتير كنعاود فقط السؤال. اذا بلا ما نضيع الوقت الكومونتير شنو كنكتب فيه قال لك هنا كاين لا فالور اسكونتي. اذا شنو كنقول انا كنقول كومونتير لا فالور اسكونتي par une somme de 15 000 dirhams disponible dans 100 jours auto d'escompte rationnel à intérêt simple de 6% par an ça fait que ça fait que 14754.98 درهم. وهذا هو لو كومونتير وهذا احنا حسبنا به لا فالور اكطويل هذا خديته من ليكزام. وبهذا نكون كملت هاد لابارتي ديال كالكولاسيون دي سكونت كوميرسيال اي راسيونيل والكالكولاسيون ديال لا دوغي ولا ليشيونس مويا يعني كاكور. وعطيتكم واحد بتي اكزومبل كيدير تحسب لا فالور اكطويل انطلاقا من لي سكونت الطريقه كيدير تحسب لا دوغي ولا ليشيونس مويا بلس الطريقه كيدير تحسب داك لا فالور نومينال اونيك وكدير تخدم ديك العلاقه اللي عطيتكم ديال لا دات ديكيفالونس كذلك. هادوك ان شاء الله نخليهم لكم في الكوريكسيون ديال لي زيكزامان يعني هادوك دي زيكزارسيس نخدمهم بوحدهم ايتود دو كا يعني باش نعطيكم ها شنو كيحط مسيو غوهير وتا لي زوطرو بروف ها ليكزارسيس كي كيدير يتحط حيت كيتحط تلكي كوبي كولي كتحط هكاك دونك غنخدمهم في الكوريكسيون دي زيكزام باش ما نجيش ونجمع كلشي في الكور يعني شي هذا درتو في الكور وشي نخليه في الكوريكسيون ديال لي زيكزارسيس اللي كيتحطوا في لي زيكزام ان شاء الله. فنتمنى باش ما يجيش بطبيعه الحال طويل فكنتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الكور ديال لي زابليكاسيون كوميرسيال وعجبكم. الا عجبكم ديروا جيم كومونتير بارطاجيو مع اصحابكم. والحصه الجايه ان شاء الله غادي نحاول ندير لكم يعني الكالكولاسيون ديال اجيو وديال لو طو ريال حتى هو واحد لوكا واحد ليكزارسيس كيتعطى بزاف في النورمال وتا في لاتراباج. وشكرا على التتبع ديالكم.